شلونك دعبول؟ صار لي هواية ما شايفك. مو البارحة كنا نلعب بوبجي بالليل، شو بسرعة نسيت؟ اي ذكرتني، عوفك من هاي السالفة، قل لي ايش صار بينك وبين جداحة؟ بعدك تشتغل يمه؟ شو اسوي جبار؟ تشوف ماكو شغل، تشوف انت بعد. المهم الوضع زين يعني. ايش بيك تضحك؟ ضحكني وياك. تخيل مرات شو اسوي؟ ما منتبه جداعة، اخلي ملح بالجاي مالته وخليه يقوم يقمز. لا بربك خطية، اكيد ابو الجاي تبهذل هسه. ابو الجاي جداعة قرف، يجيب الجاي معلب بطل مي ويصبه glass معفن من زمن جدي. زين تسوي العاد. ما تعرف شنو اخبار فلفول؟ والله علمي من علمك، اخر ما شفته من طلعنا يم فالح ابو العنبر، ومن يوم لحد هسه بس الله يعلم راح. يبين وين يروح قابل. المهم انت طلبت جاي؟ منو اني؟ هالمرة عليك حب، اخر مرة خسرتوني 5 شايات وانا اصلا بوقتها ما شربت. لا تحمى، 7 شايات وما شربت؟ منو انا شربت من قابل؟ لا قابل اني. المهم انت وصي هسه، المرة الجاية علي. قف والله قهف. المهم نفس نفس، وينك؟ تعال هنا شوية. منو؟ دعبول جبار شطينو؟ لا سلامتك، جايين للقهوة مالتك نتفرج على الشارع الحلو بس. يعني قابل شغلي بس اريد افهم، جايين جاي مثل اول القعدة. لا هني لا شاي ولا غدي. تقصد ولا بطيخ؟ لا دقق وراي سمو كافي شقة، لو تدفعون اللي عليكم لو تفضلوا توكلوا منا. اوقف اوقف، لا علينا شنو؟ انا ما علي شي. ولا اني. سمو عن دفتركم مليان، افتهمتوا؟ لعد هسه عليكم جبار 10 شايات وانت تعبول اضرب بال 18 شاي. على بختك من العالم، هسه طينا وبعدين ندفع لك. لا عيني ادفع اول، يلا جيب. ولك اسمع منفس، ذاك يوم شفتك بالستمية بالتسعة بالليل، شو تسوي هناك والله؟ قول لنا. ما افتهمت شنو قصدك؟ اني كنت هيج افتر هناك بس. ولك علينا منفس، تعرف انا شفتك من هناك طالع ويا احكي قدام العالم. اسمع لا تفهمني غلط، اني كنت طالع ويا مرتي. انا ما شفت مرتك، بس انا لا اعرف مرتك منقبة. باو بيني وبينكم انا متزوج وحدة ثانية، بس خلوها بيني وبينكم، واني حمسح السجل واجيب لك شاي هسه مرضيين. والله شنو رايك بعبول؟ باع امسح سجلي همين وجيب لنا كل واحد لفة gamer، okay؟ هيج يلا اسكت اني. سمعت بعد. تمام حاضر تفقيد، بس خلوا السالفة بيناتنا، okay؟ والله سالفة نفس طلع متزوج واحدة ثانية. خذ عبول خليها تصفى بيناتهم، هي تطلع السالفة بعدين. المهم حصلنا شاي هسه ببلاش. صدق جبار، وين التوتك مالتك؟ مو كانت هنا. لك صدق وينه؟ كلها جبار، واحد باق التوك توك مالتك وراح منه. أولي التوك توك، يلا دعبول اركض. والشاي جبار شنو نعوفه؟ يا شاي هسه من كل عقلك اركض هسه. الولد طلعوا مستعجلين وقالوا لي كلك الشاي طيلية. صدق تحكي والله عجيب. هلا والله شاين لفتين gamer.